الفيلم كتير ذكي وكتير مشغول إخراجاً وكتابة وتمثيلاً وتصويراً وإنتاجاً وكل شيء، فأنا كتير حبيته. بعتقد العالم العادية كتير رح تحبه. يعني هيدا عرض كان للمثقفين ولولاد ال domaine، بس العالم كتير رح تحبه. وهيدا الفيلم رح يعمل خطوة إيجابية لنمشي على طريق السينما الصحيحة إذا الله راد.